السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ وحشتوني كتير. النهاردة جاية لكم بأكلة جميلة جدا كلكم بتحبوا تعملوها، فقلت اعملها معاكم النهاردة. صينية بطاطس طعمها بجد تحفة، فيها تكات كده بسيطة ومختلفة بس بجد جميلة جدا. مع طبق سلطة ورز بشعرية، وحبة كمان زيادة اللي هي الرز حبة بحبة. ومعانا بقى الملوخية بتاعتنا الخضرة الجميلة ديت. يا رب يعجبكم الفيديو بتاعنا النهاردة. وما تنسوش اللايك وسبسكرايب وكومنت حلو منكم. قناة شقوة بنات معاكم في المطبخ. ان شاء الله الفيديو النهاردة يعجبكم. ودي النهاردة الوصفة بتاعتنا، وهنبدأ مع بعض نعملها ازاي. بجد يا جماعة كان طعمها حلو قوي. ويلا هنبدأ بينا. معنا طبعا الصينية اللي احنا هنعمل فيها دي شرايح بصل جوليان، حبايتين بصل كبار، هننزل عليها بقى فلفل اسمر، توابل، البهارات اللي انت بتحبيها، وهنقلبه سنة بابريكا، وهنقلبها كده كويس. وهننزل منها في القالب بتاعنا بس نص الكمية زي ما انتوا كده شايفين. وهنحط برضو البطاطس، هنرش عليها برضو بنفس الطريقة التوابل والبهارات بتاعتنا. ممكن نقلبها كلها مع بعض، بس انا حبيت ان هي تبقى طبقات. يعني انت ممكن تحطي البصل والبطاطس والفلفل وتدمجيهم مع بعض كويس وتعمليهم، بس انا حبيت الطريقة ديت زي ما انتوا كده شايفين. انا حبيت ان انا ارص البطاطس، وهنزل بقى بشرايح الفلفل، انا فلفل اصفر والاحمر ورومي، وكام فص توم كده مقطعهم برضو شرايح صغيرة. زي ما انتوا كده شايفين. ومعنا طبعا الفراخ بتاعتنا، حطيت لها بصل بودر وتوم بودر، سنة بابريكا، فلفل اسمر، توابل بتاعتي كلها اللي انا حباها، ومشرحة الفراخ كويس. ودي بقى شرايح، شلت شوية فلفل كده برضو، والبصل بقية البصل بتاعنا، وهنحطه على الوش الفراخ زي ما انتوا كده شايفين. دي كده بقى معانا. وهنا دي الصلصة بتاعتنا، عصير الطماطم. حطيت طبعا فيها معلقتين صلصة ومرق مكعب، طبعا ما دابتش معانا هندوبها. وهكمل تاني بقية النزول بتاع عصير الصلصة. وزي ما انتوا كده شايفين هنحطها في الفرن، تاخد يعني البوتاجاز مثلا تاخد لها غلو او غلوتين، وبعد كده نحطها في الفرن. بصوا كده خدت الغلوة بتاعتنا على النار. بعد كده هدخلها الفرن بتاعي. كده حطيتها في الفرن. جيت دخلت مش راضية تدخل. هنا معانا معلقة كاتشب كبيرة، مش صلصة، دي معلقة كاتشب كبيرة، ونحط عليها ممكن، وهنا كان معلقة زيت. لقيتها قليلة فقلت ممكن ازود كمان معاها صلصة. فدي كده معلقة صلصة ومعلقة كاتشب مع شوية زيت. وبص هي كده قربت تخلص او قربت تستوي، سوري. فهحط الصوص ده كده زي ما انتوا كده شايفين من على الوش.
وهي كده هتاخد بقى الوش بتاعها. طبعا الصينية سخنة كده. بصوا بعد ما حطيت معلقة الكاتشب الكبيرة مع شوية صلصة مع معلقتين زيت وحطيتها كلها كده، وتاخد بقى بقية السوا. انا مولعتش يا جماعة الشواية، كل ده الفرن من تحت لحد ما خدت السوا. وده الرز بتاعنا عملته. التليفون فصل فما كملش الفيديو معايا بتاع الرز، كنت هوريكم طريقة الرز ازاي حبة بحبة مع الشعرية. ان شاء الله اوريلكم الفيديو الجاي. هنا نزلنا بمكعب مرقة. كده هننزل بالمية السخنة بتاعتنا. انا قلبته كويس بس عشان المرقة تكون دايبة كويس فيه. وكده خلصنا الرز بتاعنا. كده بقى نسيب الرز يستوي. وكده خلصنا. ودي بقى الفراخ بتاعتنا لما طلعت من الفرن. بجد يا جماعة كانت جميلة جدا والطعم بجد حلو قوي. طبعا الملوخية دي عملناها قبل كده مع بعض. يا رب تكون عجبتكم الوصفة بتاعتنا النهاردة. بصوا بقى يا جماعة البطاطس من تحت دايبة دايبة بجد، طعمها بجد تحفة قوي. دايبت خالص كانت بجد. جوزي شكر لي فيها قوي. بقى البطاطس مع الفلفل الالوان والكاتشب بجد طعمها حلو قوي. يا رب تعجبكم الوصفة بتاعتنا النهاردة. وما تنسوش اللايك وسبسكرايب وكومنت حلو منكم. يا رب يعجبكم الفيديو بتاعنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.